يدفعوا علينا. وانا كرام الدوم ان انا حق لا بطل. الدبره راها وصلت للعظم. العسى علينا من كل جهه. زيد ياك انتو كتهزوا التراب على ظهوركم كي البغال. احتاجوا سيادكم من ساره وحيدوا لكم المشق من قدامكم وداروا لكم الفاقوات والماشينات. انصار فيهم وفيهم. والاخوان رحنا مستعدين للحوار ولكن بلا توتر. ما غاداش نتحرك من هنا تنشوف ولادي. احفر وتخص براسك. اسيادنا اللي خرجوا لنا خونا من الحبس ويوقفوا هذاك الحماق ديال الخير. والعيال ديالنا ما نوضت يدها ما بقاش لينا وضع. Vous incitez les gens à la révolte et vous appelez ça le wajib. Soubiran, on n'a pas de dîner ici, c'est qu'il y a quelque chose. Aïe! Aïe! On n'a pas de dîner ici, on n'a pas de dîner ici. السياسة راه ملوعة عليكم توما.